كيف النظام هذا خاوتي؟ على بالك انا حبس لي مخي، ما يعرف يدير والو، كلش يسرقوا من المروك. الزليز جابوه من المروك، الطاجين تاع المروك، القفطان تاع المروك، القفطان تاع المروك، الغناء والطبل هذاك، الاستقبال هذاك، عقلية تاع مروك، تاع السياحة تاعهم. هما عندهم السياحة. هذيك الخطرة واحد الأخ موري السياحة في المغرب، داخلين لواحد المتحف في مراكش، ألف على بالك شي صف فيه 2 كيلومتر، صف قد منا وانت دير هاك، انت كاينه واحد 2 كيلومتر تاع من وكل شعرهم صوفر هك يديروا قور بكل قور هك يديروا قور، عند 1 كيلومتر تاع قور باش يدخلوا لواحد المتحف يتفرجوا في التراث المغربي، وثم يلقاو ال carrelage. كي تدخل هذاك لا تلقى ال carrelage هذاك ماهوش تاع الجزائر. ما عندنا والو حنا. سمعتوا يا في المغرب السيد معيب بالكاميرا ألف سايح على جال بلاصة واحدة، وعلى خاطر الأراضي المغربية كامل سياحة. انتوما زعما جبتوا الطبلة والزرنة وحبة ميلفاي وحبيتوا زعما تجيبوا السياح. شكون اللي راح يجي عندكم من الجزائر السياح؟ الشيء السياح اما هنا طلاين يهبطوا المروك ال passeport sans visa. انت شكون اللي راح يجي عندك؟ شكون اللي راح يجي عندك؟ شكون يجيو عندكم غير تاع بوليزاري. هنا على نظام لا يستطيع حتى استضافة منتخب جا من الخارج. منتخب بضحك، والله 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 موت في الجزائر، يصرى فيك العجب. بهدلتوا بينا، شوفوا واش درتوا، شوفوا، شوف هذا من المنتخب، هذا من المنتخب تاع السنغال جاو البارح خاوتي. شوفوا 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 يا الخاوة، شوفوا شوفوا قاعد فوق اريكة مقطعة. شوفوا وين كاين هذا، وين كاين ال fauteuil مقطع، ها مقطع. بهدلتوا وتقولوا علاش تهضروا على المروك، المروك.